فرق هنا بين الأرض ومن يعيش فيها. المحلات القديمة ذاتها هي نحن. الزوايا المعتمة، الطرق الضيقة، وأصالة الحياة. طرابلس هنا انعكاس لنا نحن، من نعيش فيها ومن اغتربنا. نتشارك كفاف يومنا خبزا وحنينا. لا تعريف أفضل لهذه المدينة سوى وجوه أهلها الطيبين، صدى حاراتها الضيقة، بساطة شوارعها الأليفة، ونقوش جدرانها القديمة. فينا كما في المدينة زوايا مظلمة تبحث عن النور، عن السماحة في الخلق، عن البشاشة التي تفيض من القلب قبل الملامح، عن الحب الذي ورثناه من هذه المدينة. فليكن الأمل لنا كالخبز، نتقاسمه بيننا كل يوم، أحاديث صباح، صحن طعام ساخن، طاولة ورق، وصلاة لكل غائب. الأمل هنا أثمن ما نملك، نريد منه فقط ما يكفي أولادنا للغد.